بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يرجى لكشف الشدائد إلا هو، ولا يدعى لرفع المكائد إلا هو، وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو، وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو. المخلوق كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو، والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو، لا واجد ولا ماجد إلا هو، ولا حافظ ولا ناصر إلا هو، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، وما يعلم الجهر والسر إلا هو، ومن يملك السمع والأبصار والأفئدة إلا هو. موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو، يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو، يوسف في قعر البير حين ناداه قال لا إله إلا هو، إبراهيم في نار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو. فنشهد أن لا إله إلا هو، بأنه هو الحي لا إله إلا هو، ويقول في الترتيل العزيز هو الله الذي لا إله إلا هو. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فاعلموا أن الدنيا دائرة، ولذتها فانية، وطاعتها باقية، وحاصلها فوت، وآخرها موت. فقد قال الله تعالى عز وجل: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب وله وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وسفر طويل طويل، وزاد قليل قليل، وبحر عميق عميق، والصراط دقيق دقيق، والميزان عديل عديل، والنار حريق حريق، والقيامة قريب قريب، والحاكم رب جليل، والمنادي جبريل، ويقول الجنة وعدي وعدي، ويقول النار عهدي عهدي، ويقول آدم سفي الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول نوح نجي الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول إبراهيم خليل الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول إسماعيل ذبيح الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول يوسف صديق الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول داود خليفة الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول سليمان صاحب المملكة يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول موسى كليم الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي، ويقول
ويقول عيسى روح الله يوم القيامة يا رب نفسي نفسي. ويقول رسولنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وهادينا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم يوم القيامة يا رب أمتي أمتي. ويقول الجليل الجبار جل جلاله وعم نواله حبيبي حبيبي. ويقول يا عبادي لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر ورب رؤوف رحيم.